السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا شقة في الطابق الارضي مع تيراس. كنتواجدوا في 91 mètre carré في شهادة الملكية، مع ثلاث غرف، مطبخ، séjour وبجوج ديال الحمامات او الصالون. تبع معايا الفيديو حتى الاخر. كنتواجدوا موقع تواجد في حد سوالم centre، قريبة من جميع المرافق الضرورية. المدخل الرئيسي ديال العمارة اللي هو هذا، immeuble R+3، أربعة ديال الشقق فقط. بالنسبة للطابق الأرضي، مزوج بأربعة ديال الدرجات مع الصباغة ديال الخيال. عندك الدروج مخدومين بالرخام والجليج. البروميال تباعت، مازال كتوفر عندنا في الطابق الأرضي أو الثاني أو الثالث. الأبواب ديال العود blindé، شي حاجة de qualité. ان شاء الله دابا غندخلو للشقة، كنلقاو الصالون على اليمين ديالنا اللي جا كبير، مخدوم بال LED، les spots triés في plafond، القبص simple مع الصباغة ديال الخيال. الأرضية مخدومة 40 على 40. على اليسار كنلقاو la salle de bain، l'habillage ديال العود، meuble TV، ال couloir مخدوم بال LED، les spots. تبع معايا الفيديو حتى الاخر باش نعطيك جميع المعلومات ديال هاد الشقة حاليا اللي كنشوفو اليوم. الصالون اللي جا كبير، تقريبا فيه 6 مترو على 3. السراجم كلهم électriques، كاين الكرياجات، صباغة ديال الخيال. موقع حد سوالم، قريبا من جميع المرافق الضرورية، موقع راقي، lotissement سكنية، ما كاينش commerce. كما شفنا الصالون، كنخليو دابا حاليا الباب على الجهة اليمنى. غادي ان شاء الله نشوفوا جميع غرف والتراس اللي جا زوين ومجلج. هنايا كنلقاو séjour تو مخدوم بالصباغ ديال الخيال، LED، les spots. En face معنا كنلقاو الباب المدخل. كما شفنا الصالون وال séjour، ان شاء الله دابا نمشيو نشوفو الغرف. هي عندنا الغرفة الأولى، تاهي مخدومة بال les spots، الصباغة ديال الخيال، القوس simple. كتبعد من الدار البيضاء 24 دقيقة، دار بوعزة طماريس سيدي رحال 10 ديال الدقيقة. دار مشمشة. كما شفنا الغرفة الأولى، غادي نشوفو الغرفة الثانية اللي مخدومة بال LED، les spots، القبص simple، الصباغة ديال الخيال. كل بيت عندك l'installation ديال ال TV، عندك بلاكار. ان شاء الله غادي نمشيو نشوفو المطبخ اللي جا حدا la cour. الثمن ديال 56 مليون قابل للتفاوض، كتحيد منها 7 مليون ديال الدعم، كتبقى 49 مليون سنتيم، مع اجمل تيراس اللي تمجلش كامل. بروميال تباعت، مازال كتوفروا عندنا في الطابق الثالث او الثاني او الطابق الارضي. بالنسبة للطابق الارضي كلها. السراجم ديال inox. عندك هنايا l'installation ديال ال chauffe-eau. عندك البلاص ماشية ماكينة الصابون. عندك رخامة جالاكسي، بلاكارات بجوج ديال الالوان. كيعطيك فران الكاسر بلاك بلاصة الثلاجة 80 متر standard. هنايا كنلقاو غرفة النوم الرئيسية. تاهي مخدومة بال LED les spots، الصباغة ديال الخيال. دوش. الباص المراية ديالو، مجلس السقف، زائد حتى البلاكار. السرجم ديالو كيشوف في الجهة الخلفية في la cour، الابواب شي حاجة les qualités. كوزينة مسيباري بالعشان. زين ان شاء الله غادي نشوفوا الحمام. الحمام اللي جا كبير، الفاسك المرية ديالو، الرشاش اللي جا كبير، مجلس ال plafond، وعندك حتى les niches كيعطي واحد الإضافة. قالك تسيباري الدوش بالدجاج. الفاسك المرية ديالو، كما شفنا جميع الغرف، صالون 91 متر، الثمن 56 مليون وقابل للتفاوض. موقع التواجد حد سوالم، قريبة من جميع المرافق الضرورية، l'installation ديال ال wifi، meuble TV، خدمة نقية، حد سوالم، ال centre، موقع راقي. أناكم الله وحبكم في الله، الله يسخر الجميع.